السلام عليكم خاوتي، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bon، درت publication مقبل خاوتي برك، دوك برك عندي une réaction على واش صرا اليوم في مارسي، الضرب بالبيض، جماعة تاع تبون وكذا راحوا ضربوهم بالبيض. Donc عندي réaction ودوك نطلع معايا خويا عبد السلام بازوكا، دوك نطلع معايا او كان تما déjà. صبروا دقيقه. دوك نافيتيه. فهمتوا خاوتي؟ اليوم الحراك الله يرحمه، هاي النتيجة اللي لحقنا ليها زيطوط اليوم. هاوليك العنف اللي مشى ليه الحراك اليوم. الناس c'est tout à fait normal، نحبوا نكرهوا، تبون مليح ماشي مليح، عنده ناس يحبوه، عنده ناس يناصروه، اقلية ولا اكثريه، ربي يسهل على كل واحد. Mais اليوم شوف وين راه زيطوط والعقلية تاع الذراري اللي مشينا فيها، ها وين لحقتنا خاوتي، ها وين لحقتنا اليوم. الناس راح تت venger على جماعة داروا وقفه في مارسي. هاي ليك وين لحقنا زيطوط اليوم. اليوم بعثوا لي قسما برب العزه، نزيد نقول لك اليوم ناس مازالها في الحبس كتاح تخرج على جال l'action هذه تاع زيطوط، خلاوه في الحبس. Je parle de اسلام لطرش، اسلام لطرش اللي داروا له الافراج على جال هذيك la réaction، على جال هذيك l'action تاع لشبونه، راهم خلاوهم في الحبس. يعني هذا الانسان كون جاي يخمم برك يخمم. الناس كي تكون بعيد الشر، احنا ماناش في حرب، فهمت؟ كنا في حراك وكنا في نضال سلمي. الناس في الحرب ودير الهدنه، تراجع نفسها، تريح، دير petite pause وتشوف الاخطاء اللي ارتكبتها وتصلح الاخطاء. اليوم انا نشوفه السيد هذا الهبال، الهبال c'est la folie، كل يومين live كذا يبعث ناس يطبعهم على راسهم. تصوركم كاع راه ما عند السرابس، غير ما تقلقوش روحتيكم وعلى بالهم كاع بيكم، فهمت؟ بيكم بالهجاله هذيك تاع برشلونة اللي راحت معاكم، فهمتوا؟ طايحين لي زعما شغل رايحين discrètement وكذا. ها وين لحقونا اليوم للعنف، ها وليك الدباير تاع زيطوط يا الناس مازالها ما تفهمش. انا اليوم نقول قسما بالله خويا بازوكا وجماعه اللي راحوا نستعرب بكم، اقسم بالله غير بردتوا لي قلبي. Ça va comme ça. اليوم نقولها ونعاودها، ودوك يطلع معايا دوكا خويا عبد السلام بازوكا، فهمتوا؟ Parce que علاش اليوم الناس هادو، حنا في la marche تاع مارسي 2022 في مارس رحنا، جاو نفس المجموعه، كان هشام طيارة هذا وكذا، راح هذاك اللي يصبغ شعره حاشاك 106 فارس يضربوه، حنا empêch يناهم وحنا كذا. وحنا اليوم نفس المجموعه. واش بقى من الحراك اليوم؟ بقاو غير حاشاكم المخنثين، بقاو غير الرخاص والناس تاع العنف، هذا واش بقى. الشيء اللي بقى من الحراك اليوم ها وقضى عليه زيطوط. اليوم يبعث ناس يرميهم على راسهم، روحوا ضربوا بالبيض راح تحرر. هذا هو ال changement اللي راح ديروا. يعني لكن الناس اقسم لكم بالله غير سياسيين كبار وناس مناضلين كبار اللي عنده 30 سنة، كان اللي عنده 30 سنة تاع نضال، يعني نقول لكم انا 30 سنة تاع نضال ولا اكثر، قال لك على الاقل ن calmer le jeu ونديروا هدنة شوية ون calmer رواحتنا le temps اللي الناس تخرج من الحبس، le temps اللي نلقاو حلول سياسية. السيد مهبول، راه بعد ناس ضربوه خارج يضحك. ها خوك يا البغل تاع زيطوط والله ما زاد خرجها من الحبس. هذه وحده. Deux، الناس اللي كانت في الحبس وعندها تهم بانها عندها علاقة مع رشاد ولا بتهم الانتماء لرشاد ولا تلقي اموال، هم خلاوهم في الحبس ما طلقوهم. السيد كان خارج عاودوا رجعوه. السيد كان خارج، اقسم لكم بالله اسلام حميطوش واسلام لطرش قسما بالله العظيم غير عاودوا رجعوهم للحبس. يعني انتم ما تحشموش على رواحتكم. ها وليك العنف اللي دانا لي زيطوط، والناس عيطت لي اليوم قالت لك والله ما انا طالقينهم، يجوا لباري يزيدوا نجو. ها وين لحقنا ليهم. زيد لكم حاجة، كاين une preuve راح نمدها، une preuve. انا la procédure اللي بديتها après la marche تاع le 19 février، après l'agression اللي تعرضت لها، نفس المجموعة اللي بعثهم زيطوط باش تعرفوا باللي هو راه ي recruter، parce que نهار شكيت بهم الجماعة هادو كاع شكيت بهم. Donc ما يقدرش يبعثهم ويزيد يوريهم في la vidéo. واش يدير؟ قال لهم تخباو وما تبينوش وجوهكم. Mais السرابس كاع عندهم تصاوركم وعندهم اسماواتكم. صح، هذه وحده. Deux، نفس المجموعة اللي اعتدت عليا، حبوا يعتديوا عليا وما قدروش الحمد لله، هما اللي راحوا ضربوا تبون في لشبون. يعني باش تشوفوا باللي واش كنت نهضر صح. زيطوط il a créé un mouvement parallèle باش يدير العنف. فهمتوا خاوتي؟ Il a créé un mouvement parallèle باش يمارس به العنف، وهذا العنف اليوم رانا شفناه. الناس راحت جات من باري، شفنا ذاك جمال توريفا بازوكا اصحابه وكذا، هشام طيارة راحوا ضربوهم بالبيض وكذا ومنا. يعني انا نشوفها une réaction normale، ضربوهم بالبيض. يا اخي زيطوط قال لكم ضربوا بالبيض، هم راحوا ضربوا بالبيض هكذا. ودوك يخرج زيطوط اليوم، يخرج capable يخرج يبكي والعنف وما العنف. ها وانت لحقت بسبتك باش تشوفوا باللي الانسان هذا مهبول، هو اللي طرطق الحراك، هو اللي وسخ النضال السياسي السلمي. هادو هما الناس، parce que الحراك c'est fini خلاص، الناس جبدت رواحتيها. شكون بقى في la République ونحوها له؟ بقى غير طاهر سيسري المهبول هذاك اللي بقى. ونزيد نقول لكم حاجه، انا l'exclusivité اللي راح نعطيها لكم d'ici quelques semaines، parce que راني convoqué في باري après les émeutes، راح ندي les vidéos وتصور تاع الناس هادو كاع اللي اعتدوا عليا. راح نمد لكم ب les preuves باللي الحراك هنا نتاع باري انتهى وراح تندار l'interdiction. Apparemment la procédure راهي تمشي. Parce que علاش؟ وشكون المسؤول؟ زيطوط. شكون المسؤول؟ شارلي. هاي واش جابت لك يا شارلي و les voyous اللي دورتهم بيك، هام ليك l'entourage اللي كان داير بك، عمرو لا جاب لك المشاكل ولا جاب لك السبان ولا التهم تاع العنف. شوف اليوم وين لحقت. هاي ليك السياسة تاع زيطوط اليوم وين لحقتنا. هاي ليك السياسة تاعو، سياسه الهبال، سياسة التمسخير، سياسه. ها وين لحقنا اخو، ها وين لحقنا. السيد مهبول، السيد هو السبه تاع العنف. السيد كون عنده les moyens، قسما بالله غير capable يدير ثورة مسلحه، ماشي ثورة مسلحه، عنف مسلح. فهمتوا؟ الانسان هذا مريض ومهبول ورخيص وماهوش راجل. فهمتوا؟ الناس راهي في الحباس للدك بتهم، منهم خوه اللي باصاه بتهم الانتماء لحركة رشاد و l'article 87 bis اللي قادرين يجيبوا عليه حتى 20 سنه، باش يستعمل la sagesse ويستعمل الحكمة وقال على الاقل نكالميو روحتنا le temps الناس تخرج من الحبس ومن بعد نكملوا. السيد مهبول، راه بعت الناس ضربوا السيد جا البيض، تبون بالبيض. دوكا اللي كان النظام يخمم باش يدير عفو شامل، وانا سمعت هضره باللي كاين عفو شامل على السجناء وكذا، والله غير كاع خلاهم. يا ناس حميطوش ولطرش كانوا خارجين عاودوا رجعوهم للحبس. ناس كانوا خارجين قسما بالله غير عاودوا رجعوهم للحبس. ناس زادوا كونفيرماو لهم la peine. علاش؟ على جال الهبال تاع ال voyou هذا، يا le voyou politique تاع زيطوط. ها وين لحقنا اليوم. C'est une réaction. تبون قالوا كان عنده خمسة عباد، 10، 20 واحد يحبوه، راحوا يفونجيو على جالو. فهمت؟ راك تشوف روحك اغلبيه، انت راك تشوف روحك اغلبيه، كاين يا لو كان يكونوا اقليه. فهمت؟ راه ضربتو بالبيض، راحوا فونجيو لك فيما. ها وين لحقت الحراك. يعني كل تشوفوا العنف اللي مشيت ليه في le 19 فيفريي اللي فات، و la procédure راهي تمشي، وراح نعطيكم scoop تاع الشيء اللي صرا وب les preuves وبالورق، ب les preuves وب les papiers، باللي زيطوط هذا هو اللي كسر الحراك définitivement. هذا voyou، هذا المهبول هذا، والله العظيم يا خاوتي غير النظام كي صنفك ارهابي والله ما غلط. انا نقول لك والله ما غلط، parce que انت كون عندك القدرة وعندك les moyens وماكش خايف من الغرب، parce que عايش في الانجليز، والله العظيم غير دير اكثر من هذاك الشيء، capable دير العنف المسلح. هذا واش نقول لكم خاوتي، باش الناس تشوف اليوم ها وين لحقنا. الناس كنا نقولوا non او اتهمونا ابلا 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 ابلا. من روح انت ما لا سلك الناس اللي راهي في الحبس. فهمت؟ روح la violence وقال لك ماناش حابسين هكذا، قال لك هذه البدايه. ها وين لحقنا زيطوط، هاوليك. هاوي لحقنا زيطوط. حسبنا الله ونعم الوكيل فيك يا ال voyou، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. هذا واش نقول لك، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله. نتسنى خويا عبد السلام إلا راك معايا. يا سفيان، سفيان راني سفيان ماسي. خا خاي خا خا على زيطوط المهبول وين لحقنا. واليوم بارطاجيت سكارة سكارة، ونقولها لكم ال live تاع بازوكا الناس تعيط لك تسبك وكذا، الناس مهابل. هذا الحراك c'est fini خلاص، هذا الحراك بقاو فيه غير les voyous، فهمتوا؟ بقاو فيه غير les repris، بقاو فيه حاشاكم غير الناس اللي بايعين مصارنهم. Voilà هذا واش بقى فيه، هذا واش بقى فيه الحراك هذا، هذا واش بقى فيه، هذا واش بقى فيه يا ناس. وتجي تقول لك الناس اللي عندها الحكمة وعندها نوع من la sagesse اللي تعرف تخمم، كنت راجع نفسك. علاش الناس ماهيش حابة تخرج؟ علاش الناس اعتزلت الحراك؟ علاش الناس حبست النضال كاع؟ خلاص ماهيش سامعه كاع، ماهيش مبرونشيه. لازم الناس لا لا الهبال، روح ضرب تبون، تبون قريب يكمل العهده الاولى، انت مازالك ضرب بالبيض والسبان وما يصليش وشنقريحه كافر ويدير les couches. اخي حمار يا اخي، يا اخي voyou يا اخي، انت هو السبب الاول، انت و les voyous اللي دورتهم بك اللي كسرتو الناس، كرهت الناس ماهيش حابة ال changement. باش نقولها لكم اليوم الناس ماهيش حابة ال changement، ماهيش حابة ال changement تاع يروح نظام ويجوا ناس كيما هادو، des voyous كيما هادو. C'est tout simplement، c'est tout simplement ماهيش حابة، ماهيش حابة que عباد كيما هادو ما رحم بابك تروح تضرب un cortège présidentiel تضربوا بالبيض. يعني كون كانوا les snipers تما ولا كانوا ناس les gardes du corps ولا وضربوا تيراو عليهم قتلوا كاش واحد، هيا ماكش تخمم على الناس، ما تخممش على الناس انت. لا اله الا الله محمد رسول الله، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. فهمت؟ الناس راهي راهم des présidents تاع الطليان تاع فرنسا جاو تاع la Turquie تاع مانيش عارفه ينفيتي وخلاص راهم معترفين به. لازم تراجع، لازم تلقى هذا الناس c'est fini خلاص. الناس هاي لك اليوم، واليوم اللي ما عجبوش الحال يخرج من ال compte تاعي، يخرج من ال compte تاعي، فهمت؟ اللي ما عجبوش الحال، parce que هذوك الناس اللي كانوا في مارسيل انا نعرفهم، نعرفهم. كاين شرعية البوطي، كاين شرعية الحبس، كاين شرعية السيلفي، كل واحد وشنو. الناس وراهم، الناس اللي كانوا في الحراك 2019 2020 حتى 2021 2022 الناس جبدت كاع وراهم. لا اله الا الله محمد رسول الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا خويا نقول لكم حاجة، اقسم لكم بالله العظيم غير نستعرف بهم اليوم جماعة اللي راحوا ضربوهم، surtout هذاك ال dégueulasse واحد حاشاك المخنث هذاك تاع فارس، هذاك ولا انا حاميت عليه في مارسي في 2022، فهمت؟ كان راح يعطوه طريحه، جا قال لهم يخدم عبد الرزاق عند ربراب ويدور لي في la République مع بوق الزوحه مع قعدوا غير فيه المهابل المهابل. هم نحاولكم la République وراه يحبس الحراك définitivement grâce à la procédure اللي راني ناكسيليري فيها اليوم، la procédure اللي بديتها contre عليكم يا رخاص يا شمايت ب les avocats، وكثر الناس وكثر خير الناس اللي شافونا les avocats. باش نقولها لكم parce que علاش اليوم راني ضد هذا الحراك اللي مشوه العرايا و les voyous والخونه، راني ضد هذا الحراك. حنا الحراك اللي بديناه ما كانش هكذا خاوتي، الحراك اللي بديناه ما كانش هكذا، كان سلمي. وش من عام، وش من عام la République ولا في les manifs ولا في les marches تاع باري ولا في فرنسا كان الضرب والعنف كيما اللي صرا في le 19 فيفري؟ وش من عام، وش من عام؟ هيا قولوا لي وش من عام؟ ما كاش حتى نجاو الرخاص هادو اللي ريكريتاتهم الخامجه. Oui, non, je filme pas, merci. وش من عام، وش من عام، وش من عام حتى جات شارلي جابت هاد الخماج حاشاك تاع برشلونة اللي ما كناش نعرفوهم كاع، كانوش يبانوا. هذا les misos شكون كان يعرفوا في 2019 2020؟ حتى 2021 شكون كان يعرفوا؟ ريكروتات ناس هام لك واش راهم يديروا في الحراك، العنف والبلطجه والخدمة تاع les voyous. هاي ولا حقتنا. انا ضد هذا الحراك. الحراك c'est fini خويا. الحراك هذا اللي راه ما بقى منه، ما تبقى من الحراك هذا اللي راهم يمشوا فيه الخونه. نار الراسه تاع والديك يا زيطوط، يا وليد الحرام، والله ماني طالقك. انت شوف، رحت ضربت تبون بالبيض واليوم راك يا زيطوط الكلب، حاشا السامعين، سمعوا علاش راني نهضر، زعما تلعبها بالكذب، توشي لي la dignité تاعي وتلعب لي شغل على ال moral. انا ما عندي، راك تعرفني مليح، تلعب لي على ال moral، زعما تخرج لي des fausses informations par l'intermédiaire de هشام عنيبه هذاك اللي الناس راهي تمشي فيه تصاور مرتو، فهمتوا؟ ب la page تاعو، زعما سخري وما سخري، سخري راجل عليك، فهمتني؟ parce que دوك نجبد لك اسماوات النساء يا زيطوط اللي ديمونديتهم للزواج، فهمت؟ بالتخدع، parce que نهار نهضر مرتك تشوفني، مرتك تشوفني وتسمع اسماوات النساء اللي قلت لهم ندير معاكم الزواج، الزواج العرفي، فهمت؟ النساء اللي تستغل الوضعية الاجتماعية تاعهم وديمونديهم للزواج. حاب تزوج على مرتك يا وليد الحرام. الهضرة اللي كنا نهضروا نسمعوها كاع بانت باللي صح، فهمت؟ وانا نهار نهضر، نهضر الناس، ماشي هضره تاع تيك توك ولا فيسبوك ولا يوتيوب، تاع هضره تاع 44 مليون جزائري كاع يسمع. ومازال ما هدرت والو، مازال ما هدرت والو، sachant que راني خرجت عفسه برك. la dernière fois نطلع مع خاوتي في تيك توك، عمي بوعلام بازوكا طوطو، خرج لك l'affaire تاع شتوان صايرة في الماء، ال dossier اللي درتوه في le Haut Commissariat des droits de l'homme، اللي تهمتوا الشرطة باللي اغتصباتو وكذا، راهو في الماء. انا عندي la preuve باللي امير ديزاد هو اللي قال له دير الفيديو. عندي la preuve، la preuve c'est bon، راني خرجتها publiquement، مديتها مديتها، سربيتها لتحت لتحت. وقول واش حبيت دوكا يا وليد الحرام. هاو العنف، هاو ليك وين لحقنا، هاو المستوى الرديء نتاع النضال السياسي وين لحقنا، فهمت؟ نهار كانت النخبة السياسيه، النخبة اللي تخرجت من المدرسة تاع الحركه، المدرسة تاع الحركة الوطنيه، les années 30 و 40، je parle de سليمان عميرات الله يرحمه، ايت احمد، بن بله، مهري الله يرحمهم كاع، ما كاش هذا المستوى الرديء. كانت نخبة سياسيه. نهار بدات التعددية الديمقراطية في 89 كنا نشوفوا des confrontations في التلفزيون ولا في la presse ولا des conférences، يعني ما شاء الله مستوى عالي. وهاد النخبة ما لحقتش دير هاد الخدمة تاع les voyous كيما راك دير فيها دوك انت، فهم؟ هادوك الناس بالمستوى تاعهم، المستوى العلمي والنضالي والرصيد التاريخي تاعهم، كان parmi les fondateurs تاع الثورة وداروا الثورة وناضلوا في الحركة الوطنية قبل الثوره، ما لحقوش وين يديروا changement، فهمت؟ انت بهذا الخدمة تاع les voyous حاب دير changement. الله لعنه الله عليك يا وليد الحرام. هذا واش نقول لك، ها وين لحقتنا، العنف اللي لحقتنا له يا وليد الحرام. صبحوا على خير خاوتي، اسمحوا لي نسي نطلع خويا توفيق.